فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. زمايدة منذ جرانو مشرانو عودتي مجلس صدر محترم مولانا محمد طيب سيف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيب الطيب معلمنا وحبيب الطيب معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله كتاب الله لا شيء سواه يعذبنا فلنعمل به. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيب الطيب معلمنا وحبيب الطيب معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا فلنعمل به. هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا. فلنعمل نحن بمنهجه. هيا يا أرض هلم بنا هيا يا أرض هلم بنا. هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا. فلنعمل نحن بمنهجه. هيا يا عجم هلم بنا هيا يا عجم هلم بنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله وحبيب الطيب معلمنا وحبيب الطيب معلمنا وحبيب الله معلمنا وحبيب الله معلمنا. نماذج روحاني محبوب الحاني نماذج من نقرا مشرانو عدودي مجلس صدر محترم مولانا محمد طيب سيف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن كريم نفهم فإدبار ساري سلور سيره حوالي فاتحة بقرة آل عمران النساء مائدة ذكر من نره خالق لكل شيء من الله.
جبتك دول سورة دي أنعام أغراف أنفال توبة يونس ويوسف راد إبراهيم في جنة بني إسرائيل ديك غير مزنده مربي لكل شيء الله درمسك إشبار سورة دي كهف مريم طه أنبياء حج مؤمنون نور فرقان شهران نمل قصص عنكبوت روم لقمان ألف لام ميم سجدة أحزاب ذكر مزنده مبارك في كل شيء والله سلور المساء سبحان خير پوری ذکر کرتی صورت دی اور ذکر دخت مثل دی اس بعد قیامت برا دی اور نفذ شفاعت قهری تخت شاہ پہ خود بخود متمکن ہے اور اختیارات کسی کے حوالے نہیں کیے سبا فاتر یاسین صوفات سور زمر مؤمن حامل سجدہ سورہ دخروف دخان جاتیہ قاف محمد فتح حجرات قاف درجات طول نجم قمر الرحمن وطعام لما جد روحانی محبوب الحانی مولانا غلام اللہ خان صاحب فرمائی 3 کا تقوی آگے آگے 4 کا تقوی پیچھے پیچھے حدید مجادلہ حشر ممتحنہ صف جمعہ منافقون تغابن کلام تحریم ملک قلم حاکم معارض نوح جن مزمل مدثر قیامات مرسلات نبا نار وبتا تولى تفكير انفطار متففين انشقاق بروج طارق أعلى غاشية فجر بلد شمس ليل ضحى انجراح على قدر بينا زلزال أديان قرعان تقاطر قدر مدافين قريش وعون قرصان كافرون نسل لعب إخلاص فلقنا مولانا محمد طاهر صاحب زندباد مولانا غلام اللہ خان صاحب زندباد مولانا غلام حبیب صاحب زندباد مولانا محمد طیب صاحب زندباد مشر یمان زندباد مشر یمان زندباد مشر یمان زندباد پنج پیر زندباد حضرت شیخ صاحب دوه ماشومان ته انعامونه په خپل لاس باندې ورکړل. الله دې د دې ماشومانو په عمرونو کې برکت واچوي.